نشوف ال method pop. ال method pop اللي بدها تعمل انه it removes pop اللي هو اول element موجود عندنا بال stack، اللي هو فعليا ال top. لو عندنا ال elements 1 2 3 4 على سبيل المثال، هي عندنا ال top. ال method pop اللي بدها تعمله removes اول element وتخلي ال top يأشر وين؟ على ال element الجديد اللي هو على الوجه تبع ال stack. عملنا هون ptr node first cell، نفس المبدأ زي كأنه بالضبط. عملنا هون struct node star سميناها first cell، بالضبط هذا اللي عملناه. ماشي، استخدام ال typedef، بدل ما نكتب struct node نجمة كتبنا بس بدل هي ptr to node. if إذا ال stack كانت empty بنطبع بكل بساطة empty stack. السبب ما بنقدر نعمل pop على empty stack، pop on empty stack المفروض يعطينا error. Else ال first cell، عملنا هون ال pointer، خلينا ال first cell تأشر على مين؟ لو نرجع هاي، نفرض ال top عندنا اللي هي 4، نفرض عندنا اللي هي ال first cell اللي هي s next، s اللي هي مين؟ اللي هي ال stack كاملة. لو نرسمها بشكل linked list، هي عندنا s، عندنا 4 3 2 1. نفرض ان s اللي هي بتأشر على اول node موجودة عندنا اللي هي ال top اللي هي الأربعة، تمام؟ نحكي first cell تساوي s next. ال first cell صارت تأشر على الأربعة، ال first cell بتأشر هون، هي first cell بشكل stack وبشكل linked list. نحكي s next، ال next تبع s يساوي اللي هي ال s next next. ال s next يساوي s next، هيها ال next تبعها، ال next تبع الأربعة اللي هي الثلاث. خلي ال next تبع ال s بتأشر على الثلاث بدل ما تأشر على الأربعة، فزي كأنه ال top عندنا هون صار يأشر على الثلاث بدل الأربعة. آخر شيء بنعمل free ال first cell، بنشيل ال first cell، نفس المبدأ بنعمل free لإلها من هون. هلا بعض ال implementation ممكن، بعض ال implementations ممكن تكون انه ال method pop الموجوده عندنا ما بترجع void، ممكن ترجع اللي هو ال data type الموجود عندنا. عندنا في اللي هي ال top بترجع ال top element الموجود بدون ما تعمل له delete. بعض ال implementations لل pop انه بتاخذ ال element بترجعه وبتعمل له delete، فالتغيير هون بيكون بسيط. بدل ما هون void بتصير ترجع integer او حسب ال data type الموجود عندنا اللي احنا بدنا نرجعه. وقبل وبعد ما نعمل free هون نعمل temporary variable انه ياخذ القيمه الموجوده عندنا، ناخذ اللي هي ال element. لو نكتبها هون نفرض مثلا انه integer e اختصار ل element equal اللي هي s arrow next arrow element. اي s اللي هي ال data الموجودة هون، arrow next اللي هو أول element موجود عندنا هون، arrow element اللي هي ال data الموجودة فيه. وبس نخلص هون بنعمل بكل بساطة return للي هي قيمة ال integer الموجود عندنا اللي هو e.